السلام عليكم، رمضان كريم. شكرا لكم حيت لبيتوا الدعوه ديالنا في هذه الندوه اللي نظمتها مبادره مستقل. غنقدم لكم البرنامج ديال الندوه. اول حاجه هو غادي نقدموا مبادره مستقل مع الكاتب العام مهدي مسموطي. من بعد غادي ندوزوا للانشطه ديال المبادره مع رجاء انيس اللي هي المسؤوله عن دار مستقل بالرباط. من بعد غادي ندوزوا لمقترحات ميثاق جديد للشباب مع الناطق الرسمي ديال المبادره اللي هو مراد العجوطي. ومن بعد نفتحوا المجال ديال الاسئله والاجوبه. غادي نعاود لكم واحد القصه صغيره لان مفتخر بزاف انني نعاود. مستقل بدات من واحد الكراج اللي كانوا فيه 4 ديال الشباب خدامين على مشروع ديالهم، مشروع مهني ديالهم، وجاتهم الفكره باش انهم يعطيو الفرصه لواحد الشابه اللي كتواجد في وضعيه ديال النيت هما الشباب اللي عندهم ما بين 14 و 25 سنه 15 و 25 سنه، واللي كيقلبوا على ستاج ولا كيقلبوا على خدمه ولا كيقلبوا يرجعوا للقرايه. دونك عطاوها هذه الفرصه باش انها دوز معاهم واحد التدريب. خلال الفتره ديال التدريب كامله استطاعت انها تكتسب مجموعه من المهارات والكفاءات اللي خلاوها من بعد انها تحصل على وظيفه في مؤسسه كبيره. هذا مثال اللي كيجسد مستقل والانشطه ديال المستقل. من مور هذه التجربه قررنا كمجموعه من الشباب اننا نشوفوا اكثر في هذه الوضعيه ونهتموا بها اكثر، نهتموا اكثر بالوضعيه ديال الشباب المغربي اللي في هذه الوضعيه ديال لينيت. دونك جاتنا الفكره ديال اننا غادي نديروا بزاف ديال المقابلات الفرديه ومجموعه تركيز اللي غادي يخليونا نفهموا الاسباب اللي كتخلي الشباب المغربي كيولي في وضعيه نيت، واللي كيخلي هذا البورسونتاج ديال هذه الفئه النسبه ديال الشباب النيت في المغرب مرتفعه بزاف. جاتنا الفكره باش ناسسوا مبادره مستقل، وبالطبع انتقلنا لواحد المقر اللي هو كبير باش اننا نقدروا نستقبلوا على الاقل 50 شاب وشابه. استقبلناهم في اول عمليه تجريبيه. العمليه التجريبيه الاولى كان الهدف ديالها هو اننا نساعدوا هاد الشباب على انهم يدخلوا سوق الشغل، وكاين اللي بعض منهم كانوا بغاو يرجعوا يقراو. دونك درنا جوج ديال العمليه التجريبيه. كواحد الحاجه اللي مهمه هو انه في مستقل ملي كنبغيو نديروا اي حاجه كنديروا عمليه تجريبيه باش نشوفوا النتائج ديالها والامباكت ديالها على الشباب. من بعد اون اوفيسياليز كنردوها بانه مشروع ديال جمعيه مستقل. دونك من مور جمعيه العمليه التجريبيه قررنا باش نمنحوا الفرصه لاكثر من 120 شاب من انهم يستافدوا من برنامج ابراز الكفاءات. برنامج ابراز الكفاءات المده ديالو كدوم لمده 3 شهور، واللي فيه مجموعه من المواد، فيه 21 ماده اللي كتقترح على هاد الشباب باش يختاروا منها، واللي كيكون فيها من بعد واحد التتبع باش نشوفوا المسيره ديالهم من مور مستقل، من مور دوك 3 الاشهر ديال لا فورماسيون. بالموازاه مع برنامج ابراز الكفاءات والعمليه الدوره الثالثه درنا واحد الجوله الجهويه اللي غادي نخلي من بعد رجاء تعطيكم التفاصيل ديالها في 23 منطقه في المملكه المغربيه. ومن مور هذيك الجوله الجهويه جاونا بزاف جات الفتره ديال الحجر الصحي اللي فرضت علينا التاقلم مع هذه الوضعيه، ومباشره تحولنا من برنامج ابراز كفاءات اللي كيدار في المقر ديال المستقل الى برنامج افتراضي اللي كيستافدوا فيه من جميع دوك المواد اللي كانوا كيستافدوا منها. وفي هذه الفتره ونظرا فتره الحجر الصحي بالطبع، ونظرا لتزايد الطلبات ديال الشباب المغربي خاصه اللي ماشي في الجهه ديال الرباط قنيطره، قررنا اننا ننشئوا الاكاديميه الافتراضيه اللي كتقترح نفس البرنامج على الشباب اللي ما ساكنينش في الجهه ديال الرباط قنيطره. وبالطبع بالموازاه مع كاع هاد الانشطه كيكونوا واحد الورشات والانشطه الثقافيه والرياضيه اللي كتنظم خارج او داخل مقر المبادره، واللي صالح الشباب اللي كيستافدوا من برنامج ابراز الكفاءات واللي ماشي في برنامج ابراز الكفاءات، حيت كاينين بزاف ديال الشروط باش اننا نمنحوا الفرصه للشاب انه يستافد من برنامج ابراز الكفاءات، وخاصه هو انه خاص يكون في وضعيه ديال النيت. الا ما كانش نيت عنده الانشطه الثقافيه والرياضيه اللي ولا الانشطه اللي كتهتم بمجموعه من المهارات الفرديه اللي كنضموهم السبت والحد، كل سبت وحد في المقر المؤسسه او خارج المقر المؤسسه. من بعد 5 ديال الدورات استنتجنا انه كاين 4 ديال الفئات ديال الشباب. الفئه الاولى هو الشباب اللي كيقلب على تدريب او عمل. الفئه الثانيه هو الشباب اللي باغي يكون مقاول ذاتي. والفئه الثالثه هو الشباب اللي بغى يرجع للدراسه. واخيرا الفئه الرابعه الشباب حاملي المشاريع. قررنا من خلال هذا التصنيف
وضع 4 البرامج الموجهه لكل فئه من الشباب والشابات اللي كيجيو باش يستافدوا من برنامج ابراز الكفاءات. بالموازاة مع هذه الحله الجديده للبرنامج تم انشاء برنامج اللي كيهدف لمواكبه وتتبع حاملي المشاريع اللي سميناه مستقل بمشروعي، واللي لحد الان تمت المواكبه ديال ازيد من 30 مشروع ديال المستفيدين ديال شابات وشباب مبادره مستقل. وقبل ما نختم من الضروري انني نوضح واحد النقطه اللي هي كتخص الدور الفعال ديال الشباب المغربي في انجاح مبادره مستقل، لانه جميع الشباب في جميع الدورات في جميع المشاريع سواء اعضاء الفريق او مؤطرين كلهم متطوعين، والهدف ديالهم كما هو الهدف ديالنا كاملين كشباب هو الرقي بالوضعيه ديال الشباب المغربي، ليس فقط في الجهه ديال رباط قنيطره بل على مستوى التراب الوطني كامل. وشكرا. السلام عليكم. واحد الحاجه اللي بغيت ناكد عليها بزاف هي اننا من اول العمليه التجريبيه وحنا كنقوموا بالمقابلات الفرديه ومجموعات التركيز. الهدف ديالهم هو اننا نتعرفوا على هاد الشباب هادو وعلى الاسباب اللي خلاتهم انهم يكونوا في الحاله ديال النيت اللي هي انهم ما خدامينش ما كيقراوش وما كيديروا ستاج. الهدف ديالنا اننا ندير لهم واحد التكوينات اللي غادي توالمهم واللي غادي تخليهم من بعد انهم يلقاو خدمه او يلقاو ستاج او يرجعوا للمدرسه. في العمليه التجريبيه مورا العمليه التجريبيه الاولى والثانيه تحت لنا الفرصه وقمنا بواحد الجوله جهويه اللي زرنا فيها 6 ديال الجهات في المغرب اللي هما وكانت هذه الجوله الجهويه عباره عن دراسه نوعيه حول لينيت في المغرب. زرنا 6 ديال الجهات اللي هما طنجه، جهه طنجه تطوان الحسيمه، الجهه الشرقيه، جهه الدار البيضاء الكبرى، جهه فاس مكناس، جهه مراكش اسفي، وجهه ديال قلميم ودنون. في خلال هذه الجوله الجهويه هذه قمنا في كل جهه كنا كنمشيو ل4 ديال المناطق العيش اللي هما مدينه كبيره، مدينه متوسطه، قطب ناشئ وجامعه قرويه. الهدف هو اننا نتعرفوا على الاسباب حيت الاسباب كتختلف من منطقه لمنطقه وعلى حسب، والعامل الثقافي كيلعب واحد الدور كبير في هذا الشيء هو والموارد ديال كل منطقه. خلال هذه الجوله الجهويه قمنا ب 580 مقابله فرديه و78 مجموعه تركيز مع الشباب والشابات. في كل منطقه عيش كنا كنديروا 24 مقابله فرديه، 50% ذكور و50% اناث، 50% من 15 ل 18 سنه و50% من 18 ل 24 سنه. مورا هاد الجوله الجهويه كانت شكلت واحد النقطه ديال التحول ديال الجمعيه، حيتاش تعرفنا على الوضعيه ديال هاد الشباب وتعرفنا خصوصا على القيم ديال المغاربه، حيتاش كنا كنمشيو لشي بلاصه ما كنعرفوا فيها حتى شي واحد، كنا الناس كيرحبوا بينا وكانوا كيعرضوا علينا وكنا كنقابلوا كنديروا المقابلات مع الابناء ولا البنات ديالهم. اكتشفنا ايضا من خلال هذه الجوله الجهويه انه الوضعيه ديال الشباب في المغرب كامل وفي جميع الجهات خصوصا شباب نيت وضعيه اللي هي صعيبه وكان حافز بالنسبه لنا في باش نكملوا في الخدمه ديالنا ونكبروا العدد ديال المستفيدين. مورا ما سالينا الجوله الجهويه رجعنا وكملنا بالمقابلات الفرديه ومجموعه التركيز في منطقه رباط سلا القنيطره، وكنذكر هنا على سبيل المثال واحد مجموعه التركيز اللي كنا قمنا بها في حي الملاح مع الشباب اللي تاهما عندهم معاناه خاصه. وكبنا برنامج ابراز الكفاءات ديالنا، كنا كبرنا من العدد ديال المستفيدين، حيث اننا دزنا من 50 لاكثر من 120 مستفيد، وبحيث ومن تماك فاش كنا كنديروا الجوله الجهويه داك الشباب كانوا كيشكرونا غير حيتاش كنا كنمشيو وكنا كنسمعوا ليهم، كانوا كيكونوا في ضغوطات وفي حاله نفسيه صعيبه بزاف، وكانوا كيشكرونا بزاف حيتاش حنايا شباب بحالهم وكنجيو نسمعوا ليهم وبدون بلا ما كنحكموا عليهم بلا حتى شي حاجه. وخصوصا ان المقابله الفرديه فيها اكثر من ساعه ونص اللي فيها اسئله مختلفه اللي كتمشي من المسار الدراسي، الوضعيه العائليه، الحاله النفسيه، الطفوله ديال داك الشاب. من تما قلنا ان خاص ضروري نديروا شي حاجه،
وجاتنا فكره هذا المشروع ديال خليه الاستماع والتتبع. في الدوره الثالثه كيف ما شار مهدي قبيلات جاتنا مع الكونفينمون، واخا كملنا في العمل ديالنا اللي رديناه افتراضي ودرنا العمليه التجريبيه ديال خليه الاستماع اللي بدات افتراضيا، واللي كانت ساعدت بزاف داك الشباب اللي عاشوا هذه الفتره هذه، اللي جاتهم هذه الفتره صعيبه وماشي سهله. من بعد خلال الحجر الصحي ايضا كنا قمنا باتصالات هاتفيه مع جميع الشباب اللي كنا تلاقينا في الجوله الجهويه، واللي قدرنا نوصلوا ل 156 واحد فيهم في جهات ديال جميع الجهات اللي كنا درنا. في هاد 156 كنا لاحظنا ان جميع الشباب اللي مورا الجوله الجهويه اللي قدروا يلقاو خدمه، اي شاب فيهم اللي كان خدام بلا كونطرا ما بقاش عنده حتى شي مدخول، من غير الفئه القليله اللي العائله ديالهم ميسوره الى حد ما، اللي قدروا يعطيو ولادهم واحد الفلوس باش يديروا مشروع صغير باش ما يبقاوش في داك الوضعيه هذيك. كملنا العمل ديالنا ودرنا خليه استماع، درناها في الافتراضي ايضا بعد ما درنا مشروع جديد اللي هو الاكاديميه الافتراضيه اللي جاتنا الفكره ديالو مورا الحجر الصحي، وكملنا العمل ديالنا. اللي بغيت نذكر هو ان كيف ما شر مهدي قبيلات ان جميع الاعضاء وجميع المؤثرين متطوعين، والجمعيه ديالنا عندها الحظ اننا في تواصل دائم مع بزاف ديال المختصين في المجال ديال الشباب اللي كيعاونونا واللي كيديروا لنا تكوينات لهاد اللي كيبغيو يتطوعوا في الخليه الاستماع، كيديروا لهم تكوينات باش يمكن لهم يكونوا يديروا داك خليه الاستماع. من بعد هاد العمل في الميدان، ومن بعد 6 ديال الدورات ديال برنامج ابراز الكفاءات، ومن بعد ما تممنا بتكوين ما يزيد عن 1122 مستفيد، ومن بعد ما قمنا ب 1508 ديال الخليه الفرديه وديال التتبع مع المستفيدين ومع الشباب اللي هما في هذه الوضعيه هذه، وبالمساعده بيان سور ديال المختصين اللي في مجال الشباب. خرجت مبادرات مستقل بمجموعه من بالميثاق الجديد ديال الشباب وبمجموعه من الحلول لهاد الشباب هادو اللي في هاد الوضعيه، وحتى الشباب اللي ماشي في هاد الوضعيه هادي ولكن باش ما يكونوش في هاد الوضعيه، وباش نشرحوا اكثر شنو هما هاد الحلول وهاد الميثاق الجديد ديال الشباب. انا نعطي الكلمه لمراد العجوطي اللي هو الناطق العام باسم الجمعيه ديالنا. شكرا. السلام عليكم، مرحبا بكم بعدا، وسمحوا لنا جبناكم اليوم عمدان. شنقول لكم، كاين هذه المبادره بدات في 2018 اكتوبر 2018. كتخص كما قلنا يعني الشباب اللي ما عندهمش دراسه ولا عمل ولا تكوين. باش قبل ما ندوز لكم التوصيات بغينا نقولوا مجموعه من الخلاصات اللي هما كيتعلقوا خصوصا بفتره الحجر الصحي، وبناء على مجموعه ديال هذوك المراكز الاستماع اللي تصنتوا والحوارات اللي تصنتوا لهم مجموعه من الشباب. اكتشفنا بانه كاين ان خصوصا في فتره الحجر الصحي كان هناك تعميق الفوارق الاجتماعيه ما بين الشباب، يعني ان الشباب اللي كانوا في واحد الوضعيه ميسوره بقاو فيها، والشباب اللي كانوا فقراء ازدادوا فقرا ونقصونيهم بالنسبه للفرص. عندنا بالنسبه للهدر المدرسي ما كاينش هناك يعني ارقام خاصه بالهدر المدرسي، ولكن كاين صعوبه ديال الاندماج في البرامج اللي كتخدم بهم وزاره التربيه الوطنيه فيما يخص استعمال التكنولوجيا الحديثه، لانه واخا كاين مجموعه من الشباب ما كيتوفروش على التكنولوجيا، وحتى اللي عندهم هاد وسائل التكنولوجيا الحديثه كيلقاو صعوبه بانهم يشتغلوا بها. كاين مجموعه كما قالت زميله ديالي، مجموعه كلشي الناس الاغلبيه ديال الشباب اللي عندهم عقود غير محدده المده، لم يتم تمديد العقود ديالهم، وبقاو فقط الناس اللي عندهم يعني عقود اللي هما غير محدده المده السي دي اي. بالنسبه كاع للسي دي دي كلهم ما تعاودوش، يعني كلهم هادو ولاو ما بقاوش عندهم عمل الا اللي عنده واحد العائله اللي قدرت تعاونوا باش يديروا مشروع.
ثاني حاجه عندنا المعاناه النفسيه. كما كتعرفوا الشباب وخصوصا في فتره المراهقه عندهم احتياجات نفسيه، كيبغيو يخرجوا، عندهم مجموعه من الاشياء. هاد فتره الحجر الصحي ساهمت في العزله ديالهم وساهمت في انهم تكوين اضطرابات نفسيه. والان للاسف تيبان لنا بان كاين غياب سياسه حكوميه في هذا المجال. الحكومه ما عندها حتى شي سياسه بالنسبه للشباب بالنسبه لفتره الحجر الصحي، وهذا الشيء ولا كيبان لنا الان لانه هذه القرارات الارتجاليه ديالهم ولاو كيخرجوا المراهقين برا، لانه ما كانش واحد استراتيجيه قبل ما يداروا هذه القرارات. لذلك حنا من هذه الخلاصات كاملين حاولنا ندير واحد مجموعه من توصيات عندكم في هذوك الملفات. كاينه واحد القضيه ديال بطاقه الشباب. هذه بطاقه الشباب ماشي جديده، كانت مجموعه من الوزارات كانوا بغاو يديروهم وما قدروش يديروهم. كاع في الدول الاوروبيه كتلقى واحد البطاقه اللي كتمكن هذاك الشاب بانه يتنقل بواحد الطريقه، لانه اصعب حاجه لقيناها هما مصاريف التنقل. اللي كيبغي يمشي يدير لونطروتيان ما عندوش باش يركب، اللي باغي يمشي في الطوبيس غير يمشي قرا ما عندوش باش يركب. اصعب حاجه يعني حنا الان كنطالبوا باش يكون واحد البطاقه على الاقل تكون فيها 50% ومن يعني في المستقبل ربما لا توصل للمجانيه. عندنا هذه البطاقه عاوتاني تمكن لا بونكاريزاسيون، يعني البطاقه اللي يكون فيها محفظه بنكيه ورقميه، لانه الاغلبيه باش يمشي للبنك ما عندوش جوستيفيكاتيف دو دوميسيل، ما عنده والو، ما كياخذش بطاقه بنكيه، دابا محروم من انه الاداء الالكتروني. عندنا كذلك هذه البطاقه خص يكون فيها واحد الرقم هاتف باش يبقاو يوصلوا هذوك عروض العمل الخاصه دابا اللي خاصه لا بالميدان العمومي لا بالميدان الخاص. او اهم حاجه اللي كاين عندنا بالنسبه للشباب في العالم القروي وفي المدن البعيده هو غياب المعلومه، ما كيوصلوش الاخبار على الفرص باش يحاول يدفع عليهم، ما عندوش. عندنا مراكز استماع الشباب. عندنا الشباب الان كيما اللي كيعانيوا من اضطرابات نفسيه واللي كيعانيوا من صعوبات، خصنا نفتحوا لهم مراكز باش يستمعوا لهم وباش انهم يوجهوهم. كاين غياب ديال التوجيه. الشباب عنده اونتروتيان واحد ديال التوجيه في المسار الدراسي ديالو كامل، وهذا الاونتروتيان اغلبيه كيدوز مع 15 واحد، يعني كيفاش هاد الدري بغا يتوجه. اذا هذه البطاقه بغينا باش يكون فيها ارجاع الثقه ما بين المؤسسات والشباب. وحنا كنتسائلوا لحد الان علاش هذه بطاقه الشباب مع رغم شي 3 الوزارات ولا 4 ديال الشباب هما كيهضروا عليها وما خرجاتش. كاين السجل الوطني للشباب. بالنسبه للسجل الوطني للشباب هذا خصنا ما عندناش حنا حتى شي سجل، لا من ناحيه الاوكوميساريا او بلون يعني مندوبيه الساميه التخطيط، ولا من ناحيه وزاره الشباب ما كاين حتى شي حاجه اللي كتمكننا كونتيفي، يعني اننا نعرفوا دي ستاتيستيك على لي جون. ما عندناش، ما عارفينش اي غاديين، ما عندنا حتى شي حاجه باش يمكن نتبعوا السياسات العموميه. ثانيا ندوزو التمكين الاقتصادي والسياسي. المؤسسات الاقتصاديه الابناك وليزاسيونس تطرح هذا المجال في هذا ما كتساهمش بالقدر الكافي في التكوين ديال الشباب، ما كتوفرش. كنشوفوا من دول مثلا ما يمكنش نقارنوا، ولكن بحال المانيا الموديل لالتيرنونس ولا هذا خاص المقاولات يكونوا عندها برامج اللي تمكن الشباب من المولوج مختلف الفئات العمريه، ماشي حتى يشد دبلوم وياخذ 15 ستاج عاد يدخل الشركه. يعني تتبغي الواحد جد، ما كتبغيش تفورمي حتى شي واحد. عندنا يعني هذه المؤسسات خصها تدخل ودير فرص عمليه للتدريب والتجربه المهنيه، يعني خصها تساهم بالقدر الكافي لانها كتستافد من المغرب، خصها ترد ليه حتى هي. عندنا تشجيع المقاولات الصغرى والمتوسطه وتسهيل ولوج القروض. خاص باقي لحد الان باقي ما كافيش. كتمشي عنده كيقول لك اعطيني الضمانه، هو هذا الشباب ما عنده حتى شي ضمانه اصلا باش ياخذ هذاك القرض. عندنا مجالس شبابيه محليه، يعني عندنا الشباب في الاحياء دابا عندنا مشكله. عندنا مجموعه من البنايات اللي داروا في المبادره الوطنيه للتنميه البشريه، دور الشباب وهذوك ملاعب القرب اللي ما كيستافدوش منهم الشباب، ولا اللي كيستافدوا كيكون مشكله مع كيفيه التنسيق ولا كيفيه مؤسسات هذا الحوار ما بين الشباب ديال الحي وما بين السلطه العموميه. اذا هذاك الشيء علاش كنقترحوا اننا يكون عندنا مجالس محليه الشباب او دي كوميتي دو كارتي اللي يقدروا يتواصلوا مع السلطه المحليه باش تمكن لهم انهم يشتغلوا ويستافدوا من هذوك المقرات. نرجعوا للعالم القروي اللي هو اللي فيه المشكله بزاف. احنا خصنا ان بروغرام دو ميز ا نيفو. مني الشاب كيخرج من المدرسه ما عنده لا تكوين لا والو، ما عندوش كيفاش يرجع للمسار ياك، ما عندوش كيفاش يرجع للمسار. خاص نسالي الوقت ديالي لا ما عندوش كيفاش يرجع للمسار ديالو، وباش يرجع حتى هو يبقى حيت لا خرج من القرايه ولا من المدرسه صافي ما كيبقى عنده حتى شي حل واحد اخر. اذا خاص دابا عندنا غير الباك ليبر، خاص يكونوا حنا كنقترحوا يكون واحد التكوين ديال مده 2 يمكن الشباب باش ياخذ ان ديبلوم باش يرجع للمسار الدراسي او يختار واحد التجربه مهنيه.
كذلك بالنسبه للفتاه، بالنسبه لهذا التكوين خصو يكون ابتداء من 15 سنه، يعني انه لان 15 سنه لقينا هو السن ديال الديكروشاج، هو السن ديال الهضره بالمدرسه. من 15 سنه كيبدا. اذا من تما خصو الا كبغينا نديرو تكوينات مهنيه خاص التضافر ديال الجهود ويديروا ليه واحد المنحه الشهريه، حيت ما يمكنش في العالم قراوي ما عندوش فلوس باش كيبغي يقرا وما عندوش باش يتحرك حتى يمشي يدير هذا التكوين. هذاك الشيء علاش قلنا حتى المقرات ديال المبادره الوطنيه للتنميه البشريه اللي كاينين في جهويه ولا اقليميه هي اللي يتم الاستغلال ديالها، ما خصوش يسافر من وجده حتى للرباط باش يمشي يقرا. عندنا المشكله عاوتاني اللي تعمقات هي المشكله متعلق بالهدر الدراسي والوضعيه النفسيه. الوضعيه النفسيه في المغرب باقا سي لوكس، يعني باقا شي حاجه اللي كان زعما ما كنفكروش فيها، بينما كاين دابا مجموعه ديال الشباب اغلبيتهم كيعانيوا من مشاكل نفسيه لا من ناحيه العزله، من ناحيه الظروف الاقتصاديه ديالو، ولا من ناحيه عدم الادماج، لا من ناحيه المدرسه العنف اللي كاين في المدرسه، لا من ناحيه التعامل ديال الاباء. ما عندناش حتى شي برامج كتواكب هذا الشيء، والشيء كيساهم لا قدر الله في حالات ديال الانتحار، واخا باقي ما كاينش كثير، ولكن كتساهم بزاف بانه هذا الشاب كيختار الانهاء ديال المسار ديالو، ومن بعد كيولي عنده صعيب باش يندمج في الحياه اليوميه. واول حاجه تنبغي ننوه بعدا بالمجهود ديال الفريق مستقل كله، خصوصا اللي كيكونوا في دار مستقل، لانه حنا للاسف بحكم العمل ديالنا ما كنقدروش نكونوا دائما تما، والفريق الاخر اللي كاينين اوطو اخرين حتى هما كيحاولوا يتعاونوا مع الشباب وهذاك الشيء باش يزيدوا القدام. ومرحبا بالاسئله ديالكم، وكنشكركم كاملين.